واحد السيد بغى يتزوج ويمشي عند واحد خالو، لانه دوز واحد 15 عام ديال الزواج بلا مشاكل، ما عمرو سمعهم تيتخاصم مع مرتو. مشى عندو قال لي خالي بغيتك تنصحني شنو هو السر، انت ما عمرك تخاصمتي مع المراة. قال لي انا والمراة اتفقنا من النهار الاول باش انا نعطي الراي ديالي في الامور الكبيرة والمراة في الامور الصغيرة. قال لي ما فهمتش. قال لي الامور الصغيرة مثلا دابا المراة الراي ديالها في الامور ديال الدار، الاولاد، الفلوس، الشهرية ديالي، العطلة فين غندوزوها، شكون غنزورو، مع من غنتخاصمو، يعني هاد الامور، العلاقات ديالنا في التلفازه فاش غنتفرجوا، اشنو غنسمعوا في الدار، اش غناكلوا، يعني هاد الامور الصغيرة كاع، يعني جميع الامور الصغيرة. قال لي ولكن وانت؟ قال لي انا في الامور الكبيرة، امور الكبيرة مثلا العلاقات بين روسيا وامريكان، داكشي ديال اوكرانيا، الربيع العربي، تنعطي الراي ديالي في هاد الامور الكبيرة، تداعيات سد النهضة، الصراع ديال فلسطين مع اسرائيل، السعودية مع ايران، ثقب الاوزون، يعني المسائل الكبيرة والاستراتيجيه، ماشي داك الشيء الصغير. هذا استراتيجيات.